Hello hello، عندي برشا برشا ما جيتش عامله rouge à lèvres rouge. قداه عندكم ما ريتونيش عامله rouge à lèvres rouge. Pourtant j'adore cette couleur. قعدت برشا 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 ما عملتش، mais تو بالرسمي نعرفش علاش اليوم هكا ركبت لي وبديت نرجع في ال era نتاعي نتاع l'eyeliner. ما عرفتش كان شلقتو لا، l'eyeliner اللي استعملته c'est celui de NYX، mais عندي d'autres marques توانسة باهي الحقيقة نحكي لكم عليهم المرة الجاية، puisque انا مانيش في الدار، مشيت الحمامات hier avec ma famille، donc باش نقعد مع هوني. Voilà، donc قاعدة كل يوم حاسين نحاول نعمل لكم شوية content. صورت لكم le look هذا، même si الحقيقة مش عاجبني ياسر، mais c'est pas grave، هكا صورت لكم، ça change un peu نتاع الميك اب اللي نعملو كل يوم، فهمتوا؟ Bref، قولوا لي est-ce que نتوما team liner والا اللي، خاطر انا بالرسمي بديت نرجع في ال era نتاعي liner، معناها بالحق عندي برشا ما رجعتليش. Sinon le mascara حاجة تدوخ نتاع Essence، قاعدة نستعمل في ال période هذي الكل وياسر عجبني على خاطر il est super intense. Je وسخت روحي. Bref، هكا وريتهولكم انا de façon اللي كنت نعمل بيه، ياسر عجبني. ومتركزوش ياسر مع شوفري، خاطر انا en fait الشليف بدا يتنحى من ماي عملته راني، donc لازم نعاود. Donc فما واحدين recourbés وواحدين لا، donc هذاك علاش تحسوهم داخلين بعضهم. C'est pas du tout le mascara كي بداو جاوهم باهي، معناتها الماسكارا محلاه، معناها كيف كيف. كهو ريتو في الروج من غير ما نقصد. Pourtant انا ma couleur préférée c'est le bleu، c'est pas le rouge. حاسيلو.